السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مطبخ منصف. اليوم غادي نشارك معكم واحد المسيمنات كاين نعمرهم وتيجيو زوينين بزاف، ودابا غادي نشاركهم معكم على حساب رمضان ان شاء الله. تنديرهم دائما في الفطور تيجيو زوينين، ودابا غادي نعطيكم المقادير اللي كندير فيهم. عندنا هنايا فلفله ديال خضره حلوه، وعندنا هنايا نص ديال الفلفله حيت كبيره، الا كانت صغيره كديروا وحده، الا كانت كبيره بزاف كديروا غير النص، وداكشي على حساب الافراد العائله وحساب داكشي شحال بغيتو ديروا. عندنا هنايا نص ديال الفلفله، وعندنا فلفله هنايا صغيره صفراء درتهم النص، ودرت وحده صفراء وهنايا وحده خضراء، ودرت بصله ونص ديال بصله ديك المذهبه الدوريه. وعندنا هنايا 4 ديال المعالق ديال المعدنوس ومعلقه ونص ديال القزبر، وعندنا هنايا واحد المعلقه ديال معلقه صغيره ديال الزعتره، وعندنا هنايا معلقه توابل مخلطه. عندنا الخرقوم معلقه صغيره تنعبر بهادي معلقه صغيره، معلقه ونص ديال الكمون، ومعلقه صغيره ديال الابزار والملحه وصافي. دابا هادو هما اللي عندنا التوابل. وعندنا هنايا معلقه ديال الهريسه، ولا عندكم التحميره غديروا التحميره، ديروا معلقه كبيره ديال التحميره. انا ما عنديش التحميره، غادي نكافي غير بهاد الهريسه صافي هي اللي غادي ندير. وعندنا هنايا شويه ديال الكفته راه كديروا على حساب الافراد العائله، داكشي اللي بغيتو ديروا، اللي مقسم الله اللي عندكم ديروا. انا درت هادو كافييني في الحشوه اللي غادي ندير، المقادير اللي غادي ندير صافي. وهنايا عندنا الدقيق. عبرت لكم بهاد الزلافه، لحقاش بغيت نعبر لكم بهاد الزلافه حيت اللي ما عندهاش الميزان، الزلايف كاينين في اي دار. هاد الزلافه كديروا زلافه دي عامره ديال الفورس، ونص زلافه اللي درت ديال القمح الفينو، ودرت معلقه، هذه معلقه كافي هذه درتها ديال الخميره، ودرت الملحه صافي. هادو هما اللي درت. وغادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال السكر على حساب سميتو صافي. هادو هما اللي غادي ندير. وهذا الماء الكافي اللي عندي، هذا الماء غادي نعجن به، الماء دافي هذا ديال العجينه صافي. ودابا غادي نبداو على بركه الله. غادي ندير البصله، غادي نديرها تشحر. انا درت هنايا 2 معالق ديال الزيت مخلطين، زيت المائده وزيت ديال الزيتون. وغادي ندير دابا غادي نحركو حتى تتدبال لينا البصله. تنديروا الفلفلات هادو كاملين وتنحركوهم حتى تيدبالوا، ما تنديروش حتى شي حاجه. التوابل ما نديرهم حتى الاخر. دابا غتابعوا معايا من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه ديال الحشوه اللي كندير انا في المسيمنات ديالي. ودابا بعد ما كتدبال لينا شويه البصله كندير هاد الفلفله كنديروها كلها وكنخليوها حتى هي تطيح تدبال مع البصله. عاد نديرو باش غادي ندير هاد الكفته. ودابا المعلقه ديال السكر ها هي اللي قلت لكم، درت غير هذاك شويه معلقه صغيره ترطيقه ديال. دابا كنخلطوا كل شيء بحال ما هكا تدريجيا. والعجينه ماشي كنجريوها بزاف، كنخليوها قاصحه. راكم عارفين العجينه ديال المسمن دائما تكون شاده، تكون قاصحه، ما تكونش مرخوفه بزاف. ودابا العجينه كتكون بحال ما هكايا، بحال هذا الشكل هكا كديروا ليها بحال ما هكا.
وكديروا ليها بحال ما هكا صافي. كتجمعوها وكديروها في واحد الاناء وتسدوا عليه بالبلاستيك غذائي صافي، وتنخليوها ترتاح على ما تبرد لينا الحشوه صافي. وغادي نتلاقاو باش غادي ودابا غادي ندير الكفته. كديروا لها بحال هكايا باش تمسج مع هذا الخليط كله. ودابا بعد ما تقلات لينا الخضره والكفته درناهم تشحروا مزيان. دابا غادي ندير الزعتر ديما كنديرو في الماء كنغسلوه باش يحيد داك الا كان تراب الا كان حجار الا كانت شي حاجه، حيت الزعتر كيطلع الفوق والا كانت شي حاجه كتهبط لتحت. مع هاد اليابس ديما الواحد وكنديروا ديك المعلقه ديال انا ما درتش التحميره تقادات ليا. دابا نتوما ديروا التحميره حيت تيمشي فيه التحميره. وكنديروا الربيع التحميره هي كتجي زوينه، ديروا فيها معلقه كبيره وكديروا هاد تنقصوا شويه على العافيه بحال ما هكا باش ما تحرقش لينا العطريه. ودابا بعد ما دخلت العطريه في العناصر ديالنا غادي دابا نطفي البوطه ونديرها في الاناء باش تبقى تبرد. وغادي نمشي ندير الكويرات ديال العجينه. وغادي نتلاقاو. ودابا العجينه ها هي بعد ما ارتاحت كتعود بحال ما هكا. دابا كندهنوا الاناء بحال هكا وكنديروا تنقرصوا هاد الكريسات. تنمشيو بحال ما هكايا حتى نكمل العجينه كلها وغادي نطلق. دابا بعد ما درنا الكويرات وارتاحوا لينا شويه باش يطلقوا كنديروا ليهم بحال ما هكا. نتوما تعود الورقه مرقه مزيان تيعود تشوفوا يعود داك الورق ديالها شفاف. دابا كنديروا بحال ما هكا. واللي زوين فيهم ما كيطلبوش الوقت بزاف باش غادي ديروهم. كنديروا بحال ما هكا. الجهه الرقيقه هي اللي تنديروا هاد الجهه عفوا كنديروا الجهه هذيك اللي فيها الطويات هي اللي كنديروها الوسط. بحال ما هكا
كنخليوها على جنب وكنزيدوا وحده اخرى كنديروا. هانتوما بحال ما هكا. دائما البلاصه ديال الطيه هي اللي كنقلبوا هكا. بحال ما هكا وكنحطوها في الطاوه هنايا. ودابا غادي نمشي بهاد الطريقه اللي وريت لكم حتى نكمل هاد الكريسات اللي عندي، وغادي نتلاقاو باش غتشوفوا كيفاش غندير لهم الطياب. ودابا بعد ما تنسالي تنكملهم كاملين تندير لهم بحال ما هكا. ودابا غادي ندخلهم للفران، درتو يسخن على 180 درجه. غادي ندخلهم حتى يذهب اللون ديالهم وغادي نخرجهم. غادي ياخذوا ليا ديال الوقت 25 دقيقه حتى 30 دقيقه. ودابا بعد ما خرجتهم من الفران خداو ليا 30 دقيقه. تيخرجوا بحال ما هكايا. دابا راهم باقيين سخانين بزاف. يبردوا شويه غادي نوري لكم كيفاش كنقدمهم وكيفاش تنحطهم في الطبق ديال التقديم. ودابا كنقدمهم بحال ما هكايا في الطبق، تنحطهم وتنقدم معاهم. تنديرهم في رمضان، كنديرهم في اي حاجه، تنديرهم في كوتي، كنديرهم في اي مناسبه. المهم كيجيو زوينين بزاف وتيجيو مع الخضره ومع داكشي اللي درنا فيهم. وتيجيو لذاذ بزاف وما كيطلبوش بزاف الوقت. هانتومايا ودابا غادي نحل لكم وحده باش تشوفوا كيفاش تيجيو من الداخل. هانتوما راه كيجيو زوينين بزاف. كنديرهم كيجيو مرقين وتيجيو زوينين، ومع تندير فيهم الخميره ماشي كيجيو فطار، كيجيو زوينين بزاف. هانتوما ودابا هذا هو الفيديو ديالنا تاع اليوم. الى عجبكم وعجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش عليا بجيم، ديروا جيم وبركوا على الجرس باش يوصلكم كاع من هو جديد ان شاء الله عندي. وبصحتكم، وتنتمنى تجربوهم وتكتبوا لي وتقولوا لي كيفاش جاوكم. وصافي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.